السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بصحه جيده ان شاء الله. بدايه اسبوع موفقه للجميع باذن الله. اليوم جيت ليدل نشوفوا الجديد اللي منزلين والتخفيضات اللي دايرين. المهم تابعوا معايا لا فيديو باش تشوفوا كاع الحويجات. الا كنتي اول مره كتشوف القناه ديالي ما تنسانيش من لايك والاشتراك ان شاء الله باش يوصلكم اي جديد. شكرا للناس اللي خلات لي تعليق زوينه في اخر فيديو ديال ليدل، وشكرا للناس اللي تدعمني واللي تتخلي لي لايك وكدير اشتراك. شكرا لكم، الله يخليكم وراكم فوق راسي. ولكن اليوم ما غنديرش لكم فيديو برعايه البنات صافي. المهم غنقص من هاد البنات باش ما تجيش شويه ممله في الفيديو ياك البنات. المهم تابعوا معايا لا فيديو. هنايا اول حاجه غنبدا لكم بها هي هاد اشوغا بياطي، ولا هاد الشكل كما نقولوا حنايا السرابت في المغرب. المهم معروفين هاد الشكل البنات. هاد الاسبوع راهم مدخلين ديال هاد الشكل ديال دوبل اكس ال، دايرينها في بزاف ديال الحوايج، الثمن تقاشر كلشي البنات. انا غنوريها لكم، يعني راهم دايرين واحد التخفيضات يعني واعره البنات هاد الاسبوع. المهم راه باقا كنقول لكم البنات ما غتحيدش من فمي، ولكن غنقص لكم منها شويه. المهم دايرين 10 البنات ب 11 اورو و99. شوفوا معايا هاد الشكل، يعني كتقدري تزيفي بهم الكيسان ولا الطباصل. كاين هاد الشكل تيشربوا الماء. كاين هاد الشكل دايرين 10 في الكرتونه اولا الباكيه بحال هكا. كاين هاد الشكل، كاين هذا، كاين هذا حتى هو، كلهم ديال الدوبل اكس ال. شوفوا معايا فنين زوينين، يعني راه ثمن اللي هو يعني راه مناسب جدا. 10. شوفوا معايا الشكل اللي فيهم هما هادو اللي وريتكم، يعني كاين هاد الشكل وكاين هاد الشكل وكاين هاد الشكل. هادو هما الاشكال اللي فيهم. الثمن ديالهم هما دايرين ليهم 10 ب 11 اورو و99. راه حاطينهم هاد الاسبوع. هنايا مدخلين حتى هاد البيلانتيا ولا هاد الميزان ديال المطبخ حتى هويا دايرين ليهم 11 اورو و99. كاين في الكحل وكاين في الابيض. شوفوا معايا الالوان اللي فيهم جوج الالوان هما اللي فيهم. هادشكل زوينه البنات. انا عندي شحال هادي غير هو دغيا كتسالي ليه الحجره، ما عرفتش علاش صافي كتعاودي تديري ليه حجره اخرى ثاني. المهم الشكل ديالهم زوينين وعمليين البنات. بالنسبه في المطبخ دايرين ليهم 12 اورو. هنايا مدخلين حتى هذه ديال التجفيف الفواكه ولا اللحوم ولا السمك بحال هكايا الحوت ولا اي حاجه كما مصورين هنايا. دائما تيحطوها، هذيك المره كانت تحطات في شكل، هذه المره حاطين عاوتاني في شكل اخر. الواط ديال البنات دايرين ليها 250 واط اما كما مصورين لك هنايا. يعني كما هما شوفوا معايا هنايا، يعني راه فيه هذاك الشكل ديال الطبقات لداخل، يعني كل طبقه كتجفي فيها حاجه. والثمن ديالهم دايرين ليهم 23 اورو البنات. هنايا حاطين حتى هاد البراتشات زوينين دايرين ليهم 6 اورو. هاد الشكل بحال هكا. هذه ديالتهم ديال السيليكونه البنات، كاينه في هاد الخضر وكاين هاد الغوز، كاين هاد الازرق، اولا دايرين لك بحال هكا جوج صغار بالنسبه اللي عنده جوج وليدات بحال هكايا تقاده وحده باش ما يتضاربوش عليهم. شوفوا معايا شكل زوينين دايرين ليهم 6 اورو. كاين هاد الشكل حتى هويا، وعندهم هذه اللي تتهز منا. هذاك الشكل ديالهم باش زوينين. انا كنت ديجا شحال هذه كانوا حطوا واحد الشكل اخر هنايا وخديت منه نيت لولادي زوينين. غير هما الشكل ديال هادو بحال هكا كيكون عندهم هاد الفم ديالهم واسع، يعني ماشي بحال هذاك الشكل اللي كتكون عندهم شويه داك الفم مقبوط شويه باش ما كيدفقوش الماء. كاين هاد الشكل شوفوا معايا هادو زوينين بحال هكايا بحال القرعه عاديه. ندير ليهم 6 اورو. هنايا البنات حاطين حتى هاد اللومبادات ولا هاد الشكل ديال البولات، راه دايرين ليهم 6. دايرين 6 في الكرتونه. شوفوا معايا الواط ديالهم راه 4.7 واط. دايرين ليهم 10 اورو. يعني راه كاينين في الاشكال. كاين هاد الشكل اوب وكاين هاد الشكل اللي جبت دابا. نديري ليهم 10 اورو البنات.
هنايا حاطين هاد البياسترات الالكتريكا، راه دائما تيحطوهم دايرين ليهم 35 اورو. هاد الشكل الحجم ديالهم راهم كبارين، يعني راه تيحطوهم صغار ولا متوسط، دائما كيحطوهم متوسطين ولا صغار ولا كبار. شوفوا معايا هذه راه الحجم ديالها راه كبير، راه 2200 واط. شوفوا معايا دايرين لك حتى الكافو ديالها، الخيط راه فيه 100 سنتيمتر، ودايرين لك الميزوره هنا ديالتها. الثمن ديالهم دايرين لهم 35 اورو. هاد الثمن ديالهم دائما كيتحط بها البنات. انا دائما تنقول لكم عن تجربه، هاد الشكل راه مخيره، انا ديجا عندي زوينه البنات. يعني راه بعض المرات دابا مع هاد الوقيته ديال رمضان انا كنت كنشد حتى هذاك البطبوط الصغير، كنشد كنقطعوه على شكل بحال هكا مثلثات ولا هذا، وكيطيب حتى فيها. هاد الشكل ديالها راه كتحل، يعني راه كتولي ورقه، كتقدري من غير الشوا فيها كتقدري حتى طيبي فيها بحال هكايا من غير هادشي ديال البانينوات ولا الشوا ولا الكفته ولا هذا، كتقدري طيبي فيها حتى هذاك البطبوط الصغيور البنات. المهم الثمن ديالهم دايرين لهم 35 اورو. هنايا حاطين حتى هاد الماكينه ديال سوطوفوطو ولا هاد الشكل ديال كتسد البلاستيك ديال الفريزر ديال الفريغوات، كتخرج هذاك الهواء ولا داك النفس ديال اللي كيكون لداخل. المهم هادو راه دائما تيحطوهم، هما حاطينهم في الابيض وحاطينهم في الكحل، دايرين لهم 25 اورو. وهنايا حاطين حتى هاد البليكولا ديالها، شوفوا معايا راه كل وحده والحجم ديالها البنات. يعني حاطين لك الليت بحال هكايا هاد الشكل ديال الميكا كبيره على هاد الشكل، وحاطين هادي صغيره. المهم البنات انا كنحاول غير كندرج على حساب باش ما كيبانش ليا الخيالات في الفيديو مع الضوء فوق مني، ومع ذلك تيبان. المهم استسمح. كاين هاد الشكل 3 وكاين هذا 2 دايرين ليهم نفس الثمن 5 اورو. هنايا البنات راه هاد الاسبوع حاطين الروبو ديال الكوزينه، دايرين ليه 379. هذا من لا يعرفه يعني راه معروف الامتيازات ديالو ولا الاستعمالات ديالو، حاطينهم هاد الاسبوع. ما عرفتش انا علاش دائما كيحطوه مقلوب ما تيبانش مزيان. المهم هو راه حاطينه هاد الاسبوع، وحاطين لك حتى الكتوبه ديالو. الكتوبه دايرين لهم 6 اورو البنات. شوفوا معايا هاد الشكل، يعني راه ديال الطبخ، يعني اي حاجه الغوصيط اللي بغيتي ديال بحال هكا هادشي ديال العصير ولا ديال الصوبات ولا ديال اي حاجه. المهم حاطينهم دايرين لهم 6 اورو. وهذا الروبو راه دايرين ليه 379 اورو. ها هي. المهم هما راه منزلينهم هذا الاسبوع. هنايا راه حاطين، شوفوا معايا هاد الجهه كلها ديال دبل اكس ال. انا غنوريها لكم فيها خميزات واعرين. شوفوا معايا كاين هاد الشكل ديال هاد الباني ولا هاد بحال هكا الشيفونات اللي ديال الكوزينه بحال هكا. شوفوا معايا دايرين 10 بلا 10 ديال هاد الشكل ديال الميكرو فيبرا. شوفوا معايا فنينه البنات. كاينين هاد الشكل ودايرين حتى في الباكيه كتلقاي فيها حتى هادو بحال هكا على حساب الدجاج بحال هكايا الشراجم. وكاين حتى هاد الشكل البنات. انا شحال هادي كناخذ غير هذوك العاديين كتلقاو الباكيه فيها 3. المهم هادي راه حاطين فيها 10 دايرين ليها 6 اورو. يعني راه الثمن مخير وميزات كما قلت لكم هذا الاسبوع مخيرين. راه الكرتونه كتلقاي فيها كاع اللوينات. شوفوا معايا اللوينات اللي فيهم ديال دبل اكس ال دايرين ليها 6 اورو هذا الاسبوع. هنايا حاطين حتى هذا الزيت ديال العلالق. العلالق علاقه الجمع ديال علالق. شوفوا معايا دايرين لك البنات 20 وحده، اما بيضه اما كحله. شوفوا معايا البيض حتى هي نفس هذا، حتى هي ديال دبل اكس ال دايرين ليهم 6 اورو. يعني راهم مخيرين فنين. وهاد العلاقات البنات البلاستيك ديالهم زوينين، هما ماشي داك الشكل ديال غلاضين بزاف ولكن زوينين. دايرين ليهم 6 اورو 20 وحده. كاين هاد الشكل، شوفوا معايا كاين هاد الشكل. هذا واحد اخر البنات على الاول. شوفوا معايا هذا الشكل ديالو شويه كبير، هادو الشكل ديالهم شويه صغار.
نفس الثمن ديالهم البنات، نفس الثمن. ندير لهم 6 اورو، 5 اورو و99. هنايا حاطين حتى هاد الميني سليب دايرين 10 15 اورو. كما قلت لكم راهم هميزات دايزهم الكلام. شوفوا معايا، ما عرفتش واش فيهم الالوان ولا غير اللون الكحل هو اللي كاين، غير اللون الكحل هو اللي كاين. راه فيهم الطياته، فيهم الاس، فيهم الال، فيهم الام. دايرين لك 10. شوفوا معايا 10 في الكرتونه البنات، راه ميزات ما تفلتوهمش. دايرين لهم 15 اورو. هنايا شوفوا معايا، انا شفت التقاشر ويا تجيني الضحكه ما عرفتش. شوفوا معايا يعني راه دايرين لك شحال فيها 20 البنات. ها هي 20 تقشيره نديرين ليها 15 اورو. والرخا هذاك الشكل البنات، التقاشر ديالهم راهم طالعين. هادو راه ديال الرجال 20. كاين هاد اللون، كاين هاد اللون الكحل كله كحل. كاين هادو شوفوا معايا لقيتها محلوله مخلطين، ما عرفتش واش كاين الابيض ولا لا ما فيهمش الابيض البنات، ما فيهمش الابيض. دايرين لهم 15 اورو. هادو ديال الرجال وهادو ديال العيالات حتى هما. شوفوا معايا 20 وحده دايرين ليها 15 اورو. يعني الرخا والرباط حتى هي فيها الكحل، فيها هاد اللون. ما عرفتش واش كاين شي لون اخر ولا غير هاد جوج الالوان. شوفوا معايا ما فيهمش الالوان، غير هاد جوج الالوان هما اللي كاينين. غير هاد اللون هذا راه فيه كاع اللوينات، الغوز بارد داكن، فيه الكري. هادو غير كحلين كاملين دايرين ليهم 15 اورو. فحالهم فحال ديال الرجال. البنات راه ماشي هذاك الشكل ديالهم هابطين قصار، هذاك الشكل ديال البرد طالعين. راه كلهم ديال هاد دوبل اكس ال دايرين ليهم 14 اورو. يعني 15 اورو فحال ديال الرجال بحال ديال العيالات. هنايا حتى هاد الشكل ديال هاد اللي كيسدوا بهم بحال هكا البلاستيك ولا الكافوات ديال الخيوطه ديال التلفازه ولا اي حاجه. المهم نتمنى الصوره تكون واضحه باش يبانوا لكم هاد الشكل. كتلقايهم في بزاف ديال الحوايج، بالاخص البنات الخيوطه. شوفوا معايا دايرين لك هذاك الصغيورين كاع، ودايرين المتوسطين، ودايرين الكبار. الكرتونه فيها 100 وخيط. داك الشكل كتسدي بيه بحال هكايا، لا البلاستيك ولا الخيوطه ديال الضوء على حساب الوليدات. كاين في الابيض وكاين في الكحل. شوفوا معايا والثمن ديالهم هو 10 اورو البنات. دايرين ليهم شوفوا معايا راه فيها 1000. انا قلت لكم 100، فيها 1000 البنات. شوفوا معايا ها هي، شوفوا كيسحب لي انا 100. راه فيها 1000 وحده، 1000 هاد الشكل 1000 خيط دايرين ليها 10 اورو. هنايا دايرين حتى هاد البيناريلي لهاد الفيترات 24 واحد دايرين ليه 3 اورو. كاين هنايا حتى هاد السكوتش دايرين 10 باورو و99. هنايا حاطين حتى هاد السيت ولا هاد الشكل بحال هكا الغطاء ديال الروب والبنات ديال الكوزينه. شوفوا معايا حاطين لك حتى الغطاء ديالو. داك الشكل كتحطيه فوق منه كيتخشى بحال داك الغطاء ديال البوطات اللي عندنا في المغرب بحال هكايا. شوفوا حتى هما دايرين لك هذا الغطاء. دايرين جوج البنات في الكرتونه. كاين حتى هاد الشكل، كاين هاد الشكل. شوفوا معايا الشكل ديالو كيفاش داير. هادو هما الالوان اللي فيهم. نو غير هاد الالوان هما اللي فيهم 3 الالوان. الثمن ديالهم دايرين ليهم 5 اورو.